وعباد الله، بركة من التخربيق وسدوا طلقشكم. قدرتوا تقولوا شي كلمة زويونه وتدعوا بالرحمة وبالمغفره، والله يرحم دوك الناس اللي ماتوا، والله يصبر عائلتهم، ويا ربي لطف بينا، ويا ربي رحمنا. ما قدرتوش، سدوا فمكم. هادشي اللي وقع ديال الله كيوقع في العالم كامل. فالونسيا على قدها غرقات، ميريكان على قدها غرقات، فرنسا على قدها غرقات. هذه قدرة إلهية. اش دخل عباد الله كاس افريقيا وكاس العالم وملعب مولاي عبد الله ومول وبونو مول الضحكه؟ اش دخل هادشي يا عباد الله؟ واش كتحسوا بالناس؟ ولا كنتو كتحسوا بالناس؟ اتقوا الله، اتقوا الله، وبركة من الفتنة وبركة من السيبه وبركة من البزاله. هادشي راه ما داروش بنادم، هادشي ديال الله عباد الله. تحمقوني انا قسما بالله. السلام عليكم. تخيل معايا في ظرف سيمانه اكثر من 60 واحد مات في المغرب. ما عندنا لا حرب، ما عندنا والو. بسبب شنو؟ بسبب الشفره، بسبب الاهمال، بسبب الرشوه. هذوك اللي توفاو في فاس بانين بنيني ما خصوش يتبنى. الناس كتموت دابا في اسفي. ما يجيش شي واحد راسو مربع يقول لي لا راه كوارث طبيعيه، ما كوارث طبيعيه، حيت هذوك اللي كتقولوا لي هكا فالنسيا غرقات، فالنسيا راه كانت 300 ملم، فالنسيا 471 ملم في 8 سوايع. حنا راه ساعتين المكانة من 12 لجوج غرقات مدينه. غادي نوريك واحد الفيديو في 2018، تفرج. وحشومه وعيب وعار، والمدينة تاني كتغرق عاشر مرة والكامل. 2018 ولا 2019 الناس كانت كتعاني من هذا المشكل. كل عام مدينة اسفي عندهم هذا المشكل، كل عام، كل عام. عانت شهادة ديال المراة بنت اسفي. الواد عامر حاشاك بالزبل، ما كاينش اللي نقاه. قبل من الشتا كندوزو حنا وكنطلعوا عليه، وانا دزت وقلت هذا غيدير شي كارثه. يعني انت الا كنتي بعيد على اسفي بكيلومترات، ولا عايش في اوروبا، ولا عايش في امريكان، ولا عايش في كندا، ولا عايش في المغرب نيتو بعيد على اسفي وعايش مزيان، خصك تقول كلمة واحده، تضامن مع الناس وتطلب لهم الرحمة وتوقف معاهم. ما تجيش تدرك الشمس بالغربال. احكا راه كارثة طبيعية وانتم كلشي كتبغيو تلصقوه في الدوله. لا، كاينين مسؤولين شفاره، كاينين مسؤولين ما دايرينش خدمتهم. بقاوش ندركوا الشمس بالغربال. اجي تشوف، اجي اجي اجي، كوارث طبيعيه، اجي شي الكارثه. 4 سنين باش مديروا داك ال document، 4 سنين باش هما عارفين هادشي يقدر يوقع في اي نهار، في اي دقيقه، في اي ساعه. حتى واحد ما تحرك، حتى واحد ما دار شي ردة فعل. ماشي مسؤولين هما السبب، لا ماشي مسؤولين، بلادي يا زين البلدان، لا حنا هما السبب. الناس ديال اسفي اللي ماتوا هما السبب. علاش كنتو تما فاش فاض الواد؟ خصكم تكونوا في السطوحه. حول ولا قوة الا بالله. والله ياخذ الحق في اي واحد كان مسؤول على هذه الكارثه. لا هانت قلت انا اللي قلت راه كيواسي دولة اندونيسيا ولا المهم دولة اندونيسيا ولا فيتنام، انا المهم بحال كلهم بحال. واش هو غادي يواسي اسفي؟ هو راه الملك شوف مسكين راه زوين ظريف، مصيفط 50 شاحنة كتمتص داكشي ديال القوادس لفالنسيا. اسمع المغاربة اش غادي يقولوا، اسمع يا اسمع اسمع. نحط لكم دابا تسمعوا واحد الشهادة من اي المكان في المدينة العتيقة ديال اسفي، ونرجعوا نكملوا الهضره. شوف المزهر كي داير بخير، لبس عليك. هذا راه الفيديو، هذا راه من الشرجم ديال الدار عندي. راه مشاو دابا اللي الحصيلة اللي كاين شي 6 الناس، اغلبيتهم هما اللي الحوانت اللي توفاو وهزيناهم وديناهم لدرجة حتى اللي ال pompiers ما بغاوش يهودوا يديروا خدمتهم، تيتسناو الناس زعما جايين في الزودياك وتيتسناو الناس بانهم هما اللي يجيبوا زعما يجيبوا لهم الناس يدخلوهم لهم حتى للزودياك. غير لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. على حسب الناس اللي دينا حنايا اللي هزينا، على حسب الناس اللي زعما اللي ديناهم اللي خرجناهم من ال pompiers، وكاين شي وحدين خليناهم في الجامع ما لقيناش من ندوزهم. هادشي اللي كاين، الله يلطف بنا. اش نقول لك اختي فاطمة الزهراء، انا راه ما عمرني شفت بنادم ميت قدامي ووارم بالماء بزرق كما تيقولوا، راه ما عمرني ما شفتو تا التشوكيط. ولدرجه ما نكذبش عليك بركت على دوك les pompiers بالسبان، لان بنادم مريح وبغيك نتايا تجيب ليه السيد ميت حتى الزودياك فين راكب، هو مريح وهو زعما لابس l'équipement ديالو وطرطقي نتيا. لا حول ولا قوة الا بالله، حتى لهاد الدرجة هادي راه بزاف. اش نقول. اذا كيف سمعتوا، هذا واحد من ساكنة المدينة العتيقة، وشهادة كتقول على ان الاطفائيين ديال مدينة اسفي غير قادرين على انهم يؤدوا المهام ديالهم على اكمل وجه. وهناك معلومات اخرى كتقول ان عددهم قليل جدا مقارنة بالوضع الكارثي اللي في المدينة العتيقة. وهنا كيطرحوا مجموعة ديال الاسئلة: واش تم طلب الدعم والمساعدة من المناطق المجاوره؟ والسؤال المهم والاكبر: اين هم المسؤولين ديال اسفي من اكبرهم الى اصغرهم؟ علاش تا واحد ما خرج للشارع؟ علاش تا واحد ما وقف الى جنب هاد الناس؟ علاش ما داعمينش هاد الناس ولو دعم نفسي؟ علاش ما بنتوش؟ غتقول لي حنا في المكاتب كنأديو اتصالات وكنطلبوا الدعم. الاتصالات راه حنا في 2025 وعلى ابواب 2026، مكالمات كدار في اي مكان كنتي، ما تحتاج تجلس في المكتب باش تتصل بشي واحد باش تطلب الدعم. خرجوا وبينوا ووجهوا سيدي الناس وقولوا علاش هادشي وقع ومن المسؤول عليه. 2026 كنهضروا على كأس العالم وكأس أفريقيا، كنزوقوا الواجهة وكنبينوا الصورة. هناك في العالم الموازي مدينة اسمها أسفي، ويا حسرة على أسفي. ساعات قليلة ديال المطر غرقات مدينة، طيحات ضحايا وجثث شفناها كتعوم فوقنا. هادي ماشي كارثة طبيعية، هادي سنين ديال الإهمال والتراكم والتهميش. فين التخطيط؟ فين الميزانية؟ فين الحق ديال الناس باش تعيش بسلام؟ هنا ما بقى ما يتقال، هنا حرام دو. اليوم في اسفي ماشي قضاء وقدر، راه نتيجة سنين ديال الاهمال والكذوب والسياسات العمياء. الناس غرقات وماتت، شوفوا الماء ديال الواد المسؤولين. كل مرة كتغرق شي مدينة نفس الاسطوانه، امطار استثنائيه، قضاء الله. ولكن فين كانت الدولة قبل المطر؟ فين هو التخطيط؟ فين هي الوقايه؟ فين هي المحاسبه؟ توعدونا بالبنيه التحتية والحماية وباللي المغرب كيتقدم، والواقع كيقتل هذا الخطاب. المغرب كيسير في سرعتين؟ لا، المغرب هو اللي كيتحاسب بسرعتين، سرعة كتحمى فيها المصالح وسرعة كيموتوا فيها المواطنين. الدستور كيهضر على الحق في الحياه، ولكن شكون اللي كيحمي هذا الحق فاش كتصب الشتا؟ والمؤلم اكثر، الا خرج الشباب يحتج كيولي خطر على المجتمع، وإلا مات تحت الواد كيولي مجرد رقم. الدراري اخويا الضربات هنا بس الاخر عاد جاو. حنا ماشي ضد الدوله، حنا ضد الاهمال، ماشي ضد النظام، حنا ضد الاستهتار بارواح الناس. اما نكونوا وطن واحد بسرعة واحدة وبحمايه واحده، ولا كل شتا غنعاودوا نفس الحداد ونسمعوا نفس الوعود بلا حتى واحد كيتحقق. حتى كتوقع الافات اللي كتقول له اجي خاص محاسبه المسؤولين. فين كتكونوا شحال هادي نتوما؟ فين كتكونوا؟ دويو، فين كتكونوا؟ انا راه عمري 26 عام اصاحبي، من على الاقل انا على المدينة باب شعبه ملي كتصب الشتا غير قليله كتدخل على الناس لديورهم وكتعمر لهم حويجاتهم. وفي داك العام بالضبط، في كل عام كتكون السهرة من شهر 7 و8 و9 فتحت مولاي يوسف. فين كتكونوا؟ ما تقولش لي ما كنعمروهاش، لا كنعرف بنادم انا بوجاههم، هما نيت دابا كيقولك محاسبه المسؤولين، هما نيت كيلوحوا ستوريات بانهم راه كيتفرجوا في السهره. عيب اصاحبي، عيب. خويا واش كاين شي مسؤول اللي يجي يسرح هاد سيدي بوداب؟ هذا هو الاول من قبيلة وانا كنقلب على الوالد عندي، دخلت عندو من هنا بالعمان بوقيه وبالمات باش دخلت عندو، دخلت لقيت السلعة كاملة مشات، الحانوت كامل مفرقع، طلعت السده ما كاينش فيها، من قبيلة وانا كنقلب عليها. يعني دابا فين هما المسؤولين ديال اسفي؟ كاين دير في كرشي والله ينعلبوها بلاد من طرف حتى لطرف. اشنو دايرين لينا؟ ما دايرين والو. غدا الا لقيتي منين دوز هيا من ورا العشرة وعاد تشوفوا الاخر اللي ما عمركم ما شفتوه لينا. كاينه هز هز من هنا، الفوسفات كلشي كاين هنايا، كلشي عندنا في هاد البلاد. ملي تغني السعودية حنا دابا ولينا حنا متقدمين على اوروبا، داكشي اللي كاين عندنا ما كاينش عندهم. ما كتشوف في المونديال راه هادو اللي حمير راشين عليهم بايكو، راه يوميا الرشان بالليل، يوميا الرشان بايكو ديال بصح. نبقى انا نهضر، انا الا جيت نهضر انا غيغبروني غدا ما غنصبحش. اللهم نمشي في حالي نقلب على با، الله ينعل بوها بلاد طحنا فيها. والله ما قدرت نعس جوج ديال الليل، هاد الجوج ما قدرتش نعس، وانا عارف انه مدينتي اسفي كتغرق وكتعيش ازمة خايبة، وعائلتي كاينين تما وانا بعيد عليهم وما قادرش حتى نمشي لعندهم. ما عرفناش على من غنعتو، لمن غنوجهوا اصابع الاتهام، ولكن حسبنا الله ونعم الوكيل في اي شخص مسؤول قصر في الحق ديالو. مما ادى الى هذه النتيجة الكارثية، سواء في اسفي ولا في اي مدينة. لكن الله هي مدينة اسفي، ما عرفتش واش اسفي ما كتستحقش حتى هي تكون في القمه ويكون عندها بنيات ويكون عندها بزاف ديال الحوايج. مدينة كبيرة بتاريخها، بثقافتها، بتراثها، بكل شيء ليها، بجميع المؤهلات، كتعاني وسط هذه الازمة. ف يعجز اللسان عن الوصف من غير انني نقول لكن الله يا مدينة اسفي. ها هي la carte nationale ديال المغرب، ها هو ال passeport ديال المغرب. ولكن هذا ال passeport هذا كان ينفعني وتصيفط لي المغرب استغاثك وكان حمر كيف دارت في فالونسيا. ولكن حنا في اسفي ما عندناش passeport حمر، ما عندنا والو، عندنا الكعك والفخار. الاكثرية ديال les influenceurs كيفرعوا لنا به راسنا. الكعك والفخار حبيبي راه مشى مع الواد، راه تلاح في المرسى، تلاح راه كيعوم دابا كيدرع. نسى هاد الفكرة هادي. انت ولد اسف خاصك تنوض على حقك، صافي سدينا. واش اصاحبي عيب اصاحبي، عيب. الماء جاي من حي السلام اصاحبي باش يخوف البحر، ديت على شحال من درب اصاحبي. او ترى درجه عندنا صرب واحد، صرب واحد اللي خدام في مدينة كاملة ولا كيفاش؟ فحال بغيتو تقولوا لينا اسفي راه حديقة وحنا هما الحيوانات ديالنا، فحال هكاك راه كتحيمرونا اصاحبي بهاد الافكار وهاد الافعال اللي كديروا نتوما. والسي المسؤول ما بقاش في الضرب يقلع ب 10 دراهم وتدخل تهز لي جلوحات، دير خدمتك وحط صويرتاتك صافي اصاحبي. بركة بركة صاحبي بركة. ها اما خدموا المدينة وخلونا نسقوا عينينا في هذه المدينة ونقولوا الحمد لله على كل حال، ولا خلونا نهاجروا هذه المدينة ونهاجروا هذه الدولة على قدها. البلاد اللي غتنظم كاس العالم وغتنظم كاس افريقيا وما بقى لي والو، صبت فيها جغمه ديال الشتا عباد الله، جغمه ديال الشتا غرقش اسفي كتغرق اصاحبي. بنادم مشى لي رزقو والطوموبيلات غارقين، بنادم دخل عليه الماء، بنادم ماشي بعدا صاحبي. الوفيات تخيل معايا بنادم كيموت، راه ما يمكنش تسعة الوفيات اصاحبي بسبب الشتا. ماشي شي تضرب شي تسونامي ولا شي زلزال، على الشتا ما عندناش البنية التحتية اللي غتصرف لينا الشتا صافي. شي قوات غيدوزو الشتا ما كاينينش. تخيل معايا وتخرج العين حنا غننظمو كاس العالم، غننظمو ما عرفت شنو. بارك ما تصوروا لنا المغرب زوين وواعر. بارك سلمك اخويا. كنا في محلات ديالنا صحابنا كلشي مشاو مساكن، الدراري كاملين ضاعوا كلشي مشاو. كيفاش تتحسقت انا من وسط منهم ما عرفتش كيفاش مشيت واحد 30 متر ولا 40 متر وسط من الماء، جرك الماء. مشيت وسط من واحد 30 متر ولا 40 تلقيت واحد الجعبه شديت فيها شوية صافي. من تما واحد الدري من الفوق جبدني عنده واحد شوية، بقيت نتنفس بقى شادني بحال هكاك صافي. الدراري الاخرين ما عرفتش وقع لهم. المحل ديالك كان ديال السبادريات، الحوايج ديال الملابس. سيدي باب باب شعبه، باب شعبه. لا حول ولا قوة الا بالله. ما تعلمتوش، ما حسيتو لا ما حتى شي واحد ما علمنا حتى شي واحد ماشي حاجة. داك الشيء فرمشات وعين الشتا طاح بحال الواد صافي. صافي تا كتبان لك كنا عاديين، تا كتبان لك الطوموبيل جاية هزه الماء صافي، ما فيه متر ونص حتى 2 متر كاين حتى شي حاجة. شحال صدمة ما اكثر من 7 الدراري دابا ولا 8 باقي ما عرفتش شنو وقع. نتوما الفوق جاي الساكه الفوق وسط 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 خويا، وسط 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 في هذيك البلاصة المنكوبه. كيفاش تنطقتي جا من وراك الباطو هذاك الزورق اللي جركم؟ علاش من زورق خويا، راه الدري اللي جرنا ما كاين لا زورق لا والو. كيفاش خرجتي من تما؟ باش ديت مشيت واحد 30 متر ولقيت واحد الحديدة ديال واحد الحانوت شديت فيها، وكان واحد الدري معلق فوق منا وكيعيط، كاين شي دراري في السطاح، هو اللي هضر معاهم من السطاح كيغوت عليهم كيغوت عليهم كيغوت عليهم، كيقول لهم واحد الدري راه كيموت هنا، يقول لهم راه كيموت هنايا. جاو دوك الدراري الدنيا يتيموت وجبدوني عندهم. داكشي اخويا فرمشت عين ما فهمتش شنو وقع كاع. لا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. بحقك كنجبد فيها وكتقول لي انا واحد راه رجلي مشات، كنقول لها الطوموبيلات جايين عندي وانا صافي وانا نخرجها بحق وانا نضل نغرق انا وياها. عييت ما نهز فيها طلعتها الفوق، بقينا شادين في الجعب بحكا وانا كنقولها الواد جاي بالجاد، ما لقيت كيف ندير ليها ولقيت كنحس برجلي انا وحلت. الطوموبيلات كيضربوا فينا وداك الشيء كيضرب فينا، والوالدة ما عرفتهاش فين مشات صافي. انا بقيت كنسمع والو. الوالدة دابا راه باقا ما لقاوهاش بوبريه. ديال الكارثة اللي وقعت، الكارثة اللي وقعت سكافندريه هما اللي كيجبدوا في الدراري. راه ولاد المدينة، ولاد الشعب، راه ولاد الشعب هما اللي كيجبدوا في الدراري. اسفي اسفي راه OCP. علاش ما تكونش وقاية المدنية؟ دري ساعة ونص، دري ساعة ونص هو حاصل سيدي بوزيد، مرق على الفران ما كيلعب به. فين كاين انت؟ فين كاين انت؟ تناس ساعة ونص هو كي الدقيقة 90 لابس فوط لابس جيلو جاي مهود، كتشرف دري مهرس. خلينا من الله سبحانه وتعالى، الله ياخذ فيهم الحق، الله يخلص. خلينا من الله سبحانه وتعالى، الله ينصر سيدنا. حسبنا الله ونعم الله الوكيل. ينصر سيدنا، حنا كنوجهوا السيد السيد حسبنا الله ونعم الوكيل فيه، حسبنا الله ونعم الوكيل فيه. هادشي اللي يبغي ربي لعبده. سيدنا واش الشعب ديالك ديال المدينة شي باغي تدير سيارة لاسفي، فين هو رئيس الحكومة؟ فين هما الوزراء؟ باش يتفرجوا في المنتخب وخوتهم كيموتوا. مدينة اسفي هي الاولى، مشينا حنا ضحينا طلعنا للحوز، انا الاول طلعت هذيك الحوز، انا الاول حيت مدينة اسفي عارف مدينة اسفي، انا الاول طلعنا للحوز. شي واحد ضامن معنا، فين هو رئيس الحكومة؟ فين هما الوزراء؟ تعرفوها بسيدنا. بس يعني رئيس حكومة خاص يلبس البوط ويا شوف الشعب، نقول واحد الكلمة نقولها لك. مشي ما عطاش قسما بالله على ولادنا حنا بخواوه طلعنا الطين. شحال هادي عاد الدل والدل مرضى بينا. شوف خويا شفت انا والو، شتي كان المؤذن ديال الجامع كبير وكان المؤذن ديال الجامع تاع التنس، انا راه ولد المدينة ونتعصر وقاع، فهمتيني؟ راه ما جيتش ونازل عليها، فهمتيني؟ راه حنايا هاد المدينة تنسالى مدينة تنسالى 30 دولة مع مدينة اسفي، راه المدينة الوحيدة والمدينة الوحيدة اللي راه تعلو هي اسفي. ما عندناش حقها، انت باش تيصوبوا هاد المدون، باش تيصوبوا هاد المدون، تيصوبوا ما بين الفوسفات ديال اسفي وهاد الاسم والحوت، ما شفاره، مدينة عامرة شفاره، وانت هما قاعدين يصوبوا في الشوان في العروبيات، راس الجولة، الاربعة، وخلينا المدينة فيها تتغرق، انتم تيصوبوا عليهم العروبية، احنا عقنا بهم صافي، الله يجعل. ماشي الحكومة كتقول لك انا اطبق برنامج الملك، اي حكومة جات. اذا الحكومة كتقول لك اسمح لي، لا ما كاينش، راه الملك هو رئيس المجلس الحكومي، باش ما نبداوش نكذبوا على ريوسنا. الملك راه هو المسؤول. الفصل الاول من الدستور كيقول لك ربط المسؤولية بالمحاسبه. اذا قارنا الحكومة مع الحكومة السابقة، والحكومة بحال لا الحكومة ما تقدر دير حتى شي حاجة. الا دويتي مع الحكومة كتقول لك انا اطبق برنامج الملك. اذا حنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحان الله العظيم، نظام الملك ملي كيبغي يدير شي حركة كيجيب ليه الله شي مصيبة في الطريق. قال لك بغا يحرروا القبايل، حرر واحد من السادس على القوات ديال اسفي وسقوط الوالدين، حرر القوات ديال اسفي يا صاحبي، راهم مخنوقين 20 عام. باغي تحرر القبايل صاحبي، ترى مود ديال الضحك. مشى واحد القبيل ويحرر راسو، راه قوات ديال المغرب من التحرار ديالهم بغا يحرر القبايل. مشى واحد الحركات الماك الارهابية قال لك بغا يحررهم، بتحرر انت الماك. فين عمر القبايل كانت عندهم دولة؟ فين؟ على عكس الريف وعكس الصحراوه. الصحراوه ما غنهضروش عليهم، الصحراوه ما حاجة اخرى. على عكس الريف، مقارنة بين الريف والماك لا مجال للمقارنه، بين الريف والقبائل لا مجال للمقارنه. يا ودي يا ودي، لا نظام فاشل ديال سبحان الله العظيم، كيجيبها ليه الله على قد الفعايل ديالو. سبحان الله العظيم، بنادم غادي قال لك بغا يحررهم. وتصوروا معايا قاعة حسب المصادر ديالنا واصله ل 100,000، 100 مليون اصاحبي، 100 مليون مغربية تعطات في واحد القاعة باش ينظموا فيها داك المسرحية. منين جات هاد 100 مليون؟ هاد فرحات محزق، منين جات هاد الفلوس هادي؟ واش كتسعبوا المخابرات المغربية، المخابرات الفرنسية او الاوروبية كتلعب هنايا ولا؟ راه متابعينكم، غيجي واحد الوقت وغيديروا لكم طين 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 طين، ملي كتجيكم هاد الفلوس المانيا راه جاياك النوبة، الوسيط ديال المخزن في اوروبا، النوبة ديالك راه جاية. ان شاء الله قريب ان شاء الله نضحكوا واحد شوية ونشفاو واحد شوية ونقولوا الحمد لله.